السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تحطوا لنا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. النهاردة طبعا الفيديو بتاعي مش في المطبخ خالص. النهاردة كده هنروح نفطر الطيور. طبعا معايا كده عيش. بواجي العيش اللي بتتبقى من الطبلية طبعا. بنلينها بالشكل دي. بعد كده هنحط عليها ردة. هنبتدي نقلبها كده كويس. بعد ما نقلبها كده كويس طبعا هننزل كده عند الطيور. بسم الله ما شاء الله كده تبارك الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا ما عندهمش اكل خالص. هنبتدي طبعا نشيل كده الزكاي ونشيل الصواني. بعد كده هننضف لهم كده الشكارة طبعا اللي هنحط عليها الأكل كويس. بعد ما نضفتها طبعا هنبتدي نحط الصواني تاني. بعد كده هنبتدي نحط لهم كده العيش اللي أنا لسه عاملاه معاكم طبعا بالردة بالشكل دي. طبعا الكتاكيت دي طبعا أنا مشترياها. والبط طبعا البط مطلعة ليا البطة طبعا. بعد ما حطيت طبعا العيش هنبتدي نحط لهم من فوق كده العلف، علف بادي. طبعا زي ما قلت لكم البط ديتي انا مش مشترياه. طبعا انا البطه مطلعاه ليا كده وبنربيه زي ما انتوا شايفين كده. بس الكتاكيت طبعا زي ما قلت لكم انا الكتاكيت انا مشترياها. لان لما طلعت البطه كده البط اشتريت الكتاكيت قلت يعني ايه ان نحط لهم الاكل كده ونكبرهم مع بعض بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي كده. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. طبعا انا قبل كده طبعا اشتريت البط. كنت نشتريه من بره طبعا. ساعات كان يعني يقعد معايا كده ويكبر. وساعات كان يموت يعني. ما كانش يعيش. هو ما بيموتش كله وما بيعيش كله طبعا. بس لما بقيت نخسر يعني فيه لما كان يموت مني بقيت نخسر فيه. فبطلت نشتري بط من بره خالص يعني. فاشتريت البطة دي وكبرتها كده وباضت. جيت نرجتها وبتطلع لي البط كده وما بنشتريش بط من بره يعني. يطلعوا زي كده وبنوكلهم كده وبنربيهم هما بس. عاشوا يعني يبقى كويس، ما عاشوش يبقى ما خسرتش فيهم. هما كويسين كده عشان انا بنسعيه ما نقدرش ما نسعيش يطير يعني. لان الطير بياخد حسنة البيت وبياخد بواقي الطبلية. فما ينفعش يعني مثلا رز باقي طبيخ باقي قشر بطيخ. حاجات من زي كده يعني. ما بنرميهاش في الزبالة يعني أنا فبنحطها للطير وبالطير بياكله وبيكبر وبيبقى كويس معاي. فما ينفعش ما نسعيش طير لازم نسعيه. والعيش طبعا العيش زي كده باللينة وبنحط لهم رد عليه وبياكلوه. والردة طبعا باقي الخبيز لما نخبز العيش بتبقى الردة بعد ما نحلل الطباطيب كده. بيتبقى الردة طبعا ما بنرميهاش يعني من البيت يعني أكل الطير. فمفيش حاجة بتترمي برا يعني.
وفي الاول وفي الاخر يعني هو ما بيعيشش كله وما بيموتش كله. ان شاء الله كده يا رب يقعدوا كده ويعيشوا وما يموتوش. طبعا كده حطيت الاكل للطير الصغير. بعد كده حطيت للطير الكبير طبعا. زي ما قلت لكم كده حطيت لهم عيش وردي وغيرت لهم طبعا المية. طبعا انا في الصبح كده بنحط العيش بالردي، وبعد كده بنغير لهم المية، وبعد كده مع بعد العصر كده بننزل لهم تاني كده بنحط لهم بواقي الاكل طبعا، وبنغير لهم المية كده عشان الجو حر. واللي محطش لايك للفيديو يلا يحط لي لايك ويشترك في القناة كده عندي. طبعا وبنبخ لهم كده العشة بتاعتهم كده عشان الجو حر طبعا. وطبعا البطة كده هي بتطلع لي البط، وبعد كده بنخليها كده مع عيالها كده لمدة أسبوع. بعد كده بنطلعها طبعا من عند عيالها بتاكل وبتبيض تاني. بنرجدها يعني تاني كده بتبيض ونرجدها تاني. اهو بالشكل ده بسم الله ما شاء الله كده. بنطلعها كده وبتبيض تاني بسم الله ما شاء الله. وكده طبعا الفيديو بتاعي كده خلص، وياريت يكون الفيديو عجبكم. انا حبيت نغير طبعا عن المطبخ خالص، وما تنسوش تحطوا لنا لايك تاني. والسلام عليكم وفي حفظ الله.